نرجو من المواطنين الكرام يعطوا يسهلونا، خاصة أماكن الناس اللي راها على الأرصفة تسهلنا. يعطيهم الصحة ومشكورين.